الدكتور قال لي لازم تمشي على العلاج اللي كتبته لك، ولازم تتابع السكر كويس وتقيس السكر بطريقة منتظمة. تمام، هجيب لك الدواء، بس خلي بالك إن مرض السكر ده مرض مزمن، وعشان تتجنب مضاعفاته الخطيرة لازم تمشي باستمرار على الدواء وتاخده في مواعيده بالجرعات اللي حددها الدكتور. كمان لازم تتبع نظام غذائي صحي، ومن أفضل الأطعمة المناسبة البقوليات زي الفاصوليا واللوبيا وغيرها، غنية بالألياف والبروتينات. الخضروات الداكنة زي السبانخ والخبيزة، كمان الحبوب الكاملة والطماطم والزبادي قليل الدسم، والبطاطا والفواكه زي التوت والفراولة، والموالح زي البرتقان والليمون. كمان لازم تداوم على ممارسة الرياضة. تابع باستمرار مستوى السكر، وفي أجهزة قياساتها مظبوطة متوفرة ممكن تساعدك. افحص جسمك جيدا بعد الاستحمام، لأن أبسط جرح ممكن يسبب مشكلة كبيرة، لأن مرض السكري بيسبب قلة الإحساس بالألم وكمان بطء التئام الجروح. اهتم دايما باختيار حذاء مريح ومناسب ليك ومش ضيق، وخليه دايما قريب من باب الشقة علشان لو مستعجل. خلي دايما معاك حاجة مسكرة أو شوكولاتة عشان لو حسيت إن السكر قل في جسمك. تابع كل فترة مع الدكتور بتاعك. طب أنا كنت عايز فيتامين مناسب. أنت هتحتاج مكمل غذائي، لأن مرض السكري بيأثر على أعضاء كتيرة من الجسم، وأهم الفيتامينات اللي أنت محتاجها فيتامين بي 6 و12 لمنع حدوث آلام الأعصاب. فيتامين سي هيساعدك في ضبط مستوى السكر، وكمان الكوليسترول في الدم. فيتامين إي عشان يحمي الأوردة والشرايين، وكمان يحمي الكلى والعين. متشكر قوي يا دكتور. سلامتك.